خوتنا السلام عليكم، مرحبا بكم في chaîne الشيخ. انا في المحل تاع بوزريعه، هذه في دوكا دخلتنا منها سير خوتي. كاين خاصنا خوتي هديه، خوتنا هديه في les couleurs لفات الكمية خوتي. هادو خوتي les couleurs تاع خوتنا والله بداو يخلصوا خوتي، قريب تخلص السلعة خلاص. هذه خوتي هذه كنت الاخرى بوزريعه دخلنا غير هذه خوتي في السلطة original على promotion 400. هذه خوتي original لبس XL، كاين فوقها كاين double XL. هذه خوتي حاجة خوتنا imperméable vrai vrai شابه. الدور الله يحفظه والله يبارك خويا. خوتي هاي ليك حاجة vrai شابه. هذه خدنا البارح في القبة اللي ما في بوزريعه. عندنا première couleur، première couleur خوتني في ال gris تاعها. عندنا deuxième couleur تاعها هاي ليك ال noir بال S double XL. عندنا ثاني bleu nuit ثاني دخلت خذ اللي خلصوا les tailles. هذه bleu nuit خلصوا les tailles، دخلت دوكا في بوزريعه، دخلت دوكا اللي هيك troisième couleur تاعها. وعندنا في الفا خوتي ال quatrième couleur تاعها. السلعة هذه راه في 5 magasins، même التوصيل تاعها راهو 58 ولاية ترقبونا ونرجع نسلع جديدة. السلام عليكم.